مرحبا بك بكر ومرحبا بضيوفك. منذ أكثر من 7 سنوات تعيش تونس أزمة اقتصادية صعبة، نسبة تدين وصلت لأكثر من 69% من الناتج الداخلي الخام، ارتفاع في كتلة الأجور، تراجع كبير للقطاعات المركزية اللي يعود عليها الاقتصاد التونسي كما السياحة وكما الفوسفات وعدة قطاعات إنتاجية، ما تسبب في تراجع الصادرات اللي وصلت في موفى سبتمبر 2017 إلى ما يقارب 24 ألف مليار، في مقابل ارتفاع للواردات التي وصلت إلى ما يقارب 36 ألف مليار في سبتمبر 2017. التفاوت الضخم بين الصادرات والواردات خلف عجزا تجاريا ضخما يقدر ب 11480 مليار، وهو ما يعتبر كارثة حقيقية على اقتصاد مثل الاقتصاد التونسي. وتقول توقعات أنه بحلول نهاية السنة سيكون العجز في حدود 14 ألف مليار، ويذكر أن عجز الميزان التجاري لسنة 2016 كان ما يقارب 12600 مليار، في مقابل 2015 اللي كان العجز التجاري التونسي ما يقارب 12045 مليار. لكن بناء على توقعات الخبراء باش يوصل العجز في سنة 2017 إلى ما يقارب 14 ألف مليار. أهمية هذا الملف جعلت رئيس الحكومة يدرجه ضمن أولويات الحكومة في الفترة القادمة. هناك العديد من الإجراءات الحمائية وترفيع بعض المعاليم تاع الديوان نتاع حاجات معناها ربما غير ضرورية، ولكن هذا ماشيين فيه معناها وباش يعاون، ولكن الحل يكمن في التصدير. الحل على الأقل جزء من الحل هو التصدير. البلاد هذه قدرها هو التصدير، المنتوجات نتاعها والكفاءات نتاعها للعالم كامل. زيت الزيتون التونسية تلقاها في العالم كامل، الدقلة التونسية تلقاها، هذاك قدرنا. السؤال المطروح الآن: ما هي أسباب تفاقم عجز الميزان التجاري؟ أول أسباب هذا التفاقم هو الانهيار التاريخي للدينار التونسي الذي تراجع من 2.45 دينار للأورو الواحد إلى ما يقارب 2.7 دينار للأورو الواحد في جويلية. لكن بين جويلية وأكتوبر هناك انهيار تاريخي حيث وصل الأورو الواحد إلى 2.92 دينار، انهيار ب 20% من قيمة الدينار التونسي، تثبت بطريقة مباشرة في العجز مع البلدان التي تتعامل بالعملة الصعبة مثل الولايات المتحدة والاتحاد الأوروبي. السبب الثاني هو ارتفاع التوريد، حيث ارتفعت قيمة الواردات في نفس الفترة بنسبة 18%. وزير التجارة الجديد السيد عمر الباهي في لقاء مع جريدة المغرب أكد أن الدولة لاحظت تلاعبا في فوترة بعض المواد الموردة، ولتلافي هذا قامت الوزارة بالمطالبة بوثيقة التصريح الديواني من بلد المصدر. وزير التجارة قال أيضا أن هناك إجراءات يجب اتخاذها، وهي الاستغناء عن توريد المواد غير الضرورية والتي تقدر قيمتها ب 3000 مليار من المليمات، هذا طبعا دون الحديث عن القائمة التي تم إدراجها في مراسلة البنك المركزي والتي تضم 204 منتج غير ضروري يتم توريده، وذلك للحد من العجز من صندوق الدعم. كذلك من بين المشكلات التي تؤرق الحكومة خاصة بعد التباين الكبير بين ما تم رصده في قانون المالية الأصلي كدعم 650 مليار وما تم تحقيقه وهو في قانون المالية التكميلي 1500 مليار، اختلاف ب 900 مليون دينار في نفقات الدعم هو اختلاف كبير عمق عجز الميزانية. ارتفاع في المحروقات، البرميل اشتغلت وزارة المالية على أساس 50 دولار للبرميل كمعدل، وبلغ منتظر أنه يبلغ 53 دولار. كلفة أنه كل دولار إضافي يتكلف 107 مليون دينار دعم، وهذه ميزانية الدعم ارتفعت بالنسبة للمحروقات ب 900 مليون دينار، جزء متأتي من 3 دولارات وجزء متأتي من انخفاض الدينار مقابل الدولار. تم الاشتغال على معدل 2 دينارين و250 مليم، ومن المنتظر أن يكون المعدل في حدود للدولار في حدود دينارين و400 مليون. كل 10 مليمات إضافية هي 27 مليون دينار إضافي على مستوى كلفة الدعم. هذا وتقوم الدولة بدعم المواد الأساسية بقيمة 1500 مليون دينار، دعم المحروقات 1500 مليار، النقل 450 مليار، السكر 100 مليار، الشاي 70 مليار، والقهوة 10 مليارات، هذا طبعا دون اعتبار الكهرباء ودعم الأشخاص في العائلات المعوزة. حكومة الوحدة الوطنية التي يرأسها يوسف الشاهد ترى أن الدعم خيار استراتيجي ولا يمكن التخلي عنه. منظومة الدعم، احنا عملنا إصلاح منظومة الدعم السكر،
عملناه منذ أشهر. السكر اليوم تمشي في المغازل تلقى السكر مدعم 980 مليم تقريبا، وتلقى السكر غير مدعم 1500، وكل قدير وقدره. ما نجموش نقعدوا في منظومه الدعم هذه. اليوم ليوت اليخت يخلص ياخذ في المازوت المدعم الدوله، تو هذا معقول؟ طلبت انا انه هذا نزيدوه، مش معقول هذا يتمتع بصحه ليه اما ما يتمتعش بالدعم هذا، يمشي للطبقات تستحقها. في 2018 انطلقنا منذ 17، اعطيت مثال السكر وستتلوه، مش معناها خففنا في الانفلوب تاع الدعم، نرشدوها ونوجهوها للناس تستحق. لكن منظومة الدعم تعاني عديد النقائص والتجاوزات، مثلا فيما يتعلق بمنظومة دعم القمح اللين واللي ينتج عنه مواد كما الفارينة وكما الخبز، والتي تقدر قيمة الدعم الدولة في هذه المواد ب 560 مليون دينار. كيف تحدث عملية دعم الخبز؟ سؤال يجيب عليه وزير التجارة عمر الباهي. تبيعهم للمطحنة ب 20 دينار، وهذا بيان سور ديفيرونس يتحملها صندوق الدعم. من بعد المطحنه تبيعها للمخبزه اللي تعمل في الخبز الكبير. بقداش تبيع ال 100 كيلو؟ تبيعه ب6 دينارات، معناتها تبيعه الكيلو ب 60 فرنك. وفوق من هذا الكل المخبزه هذه اللي تعمل في الخبز الكبير صندوق الدعم يعاود يرجعها 12 دينار، معناتها هي ريالمون تشري في ال 100 كيلو فارينه بسوم نيجاتيف اللي هو الا 6 دينار. هذه التجاوزات الكبيرة تسببت في انخرام كبير في منظومة الدعم. للإشارة التوانسة يستهلكوا أكثر من 7 مليون خبزة يوميا، منها 900 ألف ترمى في القمامة بقيمة خسائر تقدر ب100 مليار من المليمات سنويا. كما أن أسعار الخبز لم تتغير منذ سنة 2007. يذكر أنه قبل سنة 2007 كانت الدولة كل عام تزيد 10 فرنك في الخبزة. اليوم وحسب وزير التجارة عمر الباهي أصبح فرضية الترفيع في أسعار الخبز واردة، ما يعطي فكرة حقيقية عن عمق الأزمة في تونس. شكرا.